بسم الله الرحمن الرحيم. يا حكيم يا قديم لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا مهيمن يا عزيز لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا كبير يا متكبر لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا مصور يا مفيد لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا سلام يا مؤمن لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا مدبر يا شديد لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا حنان يا منان لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا مقيل يا منيل لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا وكيل يا كفيل لا إله إلا الله العظيم الحليم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. أشهد أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. كذلك أخرج أيها الطلق أخرج بإذن الله. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة
من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. يا حكيم يا قديم لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا مهيمن يا عزيز لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا كبير يا متكبر لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا مصور يا مفيد لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا سلام يا مؤمن لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا مدبر يا شديد لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا حنان يا منان لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا مقيل يا منيل لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا وكيل يا كفيل لا إله إلا الله العظيم الحليم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات
والأرض وعشيا وحين تظهرون لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويحيي وهو حي لا يموت لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن أشهد أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون كذلك أخرج أيها الطلق أخرج بإذن الله الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي